أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. يستبشرون بنعمة من الله بنعم وفضل. بنعم بنعمة من الله بنع... بنع... بنعمة من الله وفضله وأن الله لا يضيع أجر المؤمن. أجر وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. أجر أجر المؤمنين أجر المؤمنين الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح. للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. واتقوا أجر عظيم. واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. الذين قال لهم الناس إن إن الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء. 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 واتبعوا رضوان الله. واتبعوا رضوان الله. والله ذو فضل عظيم. والله ذو فضل عظيم. दोबारा शुरू से पढ़ें. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الذين يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. فأن الله لا يضيع يستبشرون أجر يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. الذين استجابوا لله والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. والرسول من بعد ما أصابهم القرح للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. واتقوا للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. للذين أحسنوا منهم واتقوا أجر عظيم. الذين قال لهم إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا. وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. والله ذو فضل عظيم.